الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نكملو لا سيري ديال لي كور كونسيرنون أنجولار جي اس. دونك كيما كتعرفو بلي أنجولار لاحظو معايا هاد الشيما سيباري بزاف ديال لي بارتي من بينهم لي مودول لي سيرفيس لي ديريكتيف لي موديل لي فيو لي كونترولور. كنا من قبل دوينا لي كونترولور. هاد التوتوريال ديال اليوم غادي يكون كونسيرنون لي سيرفيس. دونك انا البوت ديالي بيان ايفيدامون ماشي هو نقول لكم ها كيفاش كتستعملوا لي سيرفيس ها كيفاش كيكتبوا. دونك هادشي انا جو سوي سيغ انكم غادي تلقاوه في جوجل وغتلقاو ما احسن منه كاع. دونك انا جو شيرش اترافير هاد لو كور انني نشرح لكم لا فيلوزوفي ديغيير لي سيرفيس، انني نبين لكم لا ديفيرونس انتر لي تيب دو سيرفيس اللي كاينين، انني نعطيكم واحد ليدي اللي واضحه وباينه على لي سيرفيس اللي ربما واخا تقلبوا ما نقدروا ما يبانوش ليكم. دونك انا حاولت باش نجمع هاد لي كونسيبت هاد لو كور باش نشرح لكم او ماكس لي سيرفيس. دونك من قبل ما غادي نبدا في لي سيرفيس انا غادي نحاول نعطي واحد ليكزامبل بسيط يكون لا علاقه له بلي سيرفيس، هو باش غادي نفتحوا الباب وغادي ندويو على لي سيرفيس من بعد. دونك خلينا دابا في لي كونترولور، غادي ندويو على لي كونترولور، غادي ندير واحد ليكزامبل بسيط فيه، من بعد غادي نطرقوا لي سيرفيس غادي يبان لكم لو بوت من هاد الانتروداكسيون. دونك كما كتعرفوا المره اللي فاتت كنا خدمنا بيو اي راوتر. لاحظوا معايا هنايا هذه لا فيو هوم هي اللي كيدخل ليها باغ ديفو هاك. دونك قلنا ليه ها الى دخلنا لا فيو هوم راه الهيدر باش كيتغومبلاصا ها السايد بار وهل الكونتنت. دونك الكونتنت انا بغيت ندير عليه واحد الكونترولر غنسميه هوم كنترول، وهنا ندير هوم سي تي ار ياك. هنا ديك المرة كنت نسيت هادي حيدوها. دونك سوا كدير هادي سوا كدير هادي وحدة من ماشي بجوج. دونك انا كنت نسيتها نخليها هكا مزيان فوالا تفاعل مزيان. هادي قلنا نحيدوها. دونك نجيو هنا فيها ظهير مزيان. دابا نكريو ديال هوم نزيدو نحيدو هادي هنا هنا غنانجكتي HTTP ياك HTTP. دونك ديك المرة كنا قلنا هنا سوا كدير سكوب سوا كدير سيلف ياك. دونك انا نحب فيسكو خدام بسيلف خدام هادي كونترولر از سانسيريان باش انني ندير هنا سكوب. دونك خلينا خدامين هكا مزيان افضل. دونك هنا غندير HTTP ولكن زدت هاد لو فيشي زدتو في جي اس. انا نوريكم شنو فيه. هذا فيه دي فيشي واحد راه فيشي جيزون فيه دي زوبجي. دونك راه باش تكريو راه ساهل. لاحظوا معايا هنايا كتجينيري فيشي جيزون. دونك هنا كنقول ليه ريبيت مرة واحدة. دونك يكري اوبجي واحد درت ليه 4 راه كيكري لي 4. المهم كيعطيني داكشي اللي بغيت. المهم هادشي تشوفو من بعد. دونك مكيهمش هادشي. دونك هذا غير فيشي جيزون عادي. هاهما 4 ديال لي زوبجي. دونك انا حطيتو عندي هنايا في جي اس. هنا لاحظوا معايا كندير دولار HTTP get ياك وكنعطيه لومبلاسمون l'URL فين كاين.
فين كاينه الداتا ديالي، بحال كندير لابيل لواحد الباك اند واحد لابي. دونك هنا غندير success واش غندير function ياك داتا، هادي داتا هي اللي غتورنا ليا ياك مزيان. كنقول ليه self persons ياك حطها ليا في الداتا مزيان. ندير هنا واحد console log داتا. هنا سوا كدير console.log هكا مزيان، سوا كتمشي كدير هكا. صراحة هادي هي الأفضل، حيت دابا في الديفلوبمون راكم خدامين كديفلوبي كيبانو لي لوغ وداكشي، ولكن لوتيليزاتور فينال كليون فينال ما غاديش يهمو هاد مثلا هاد لي كونسول هاد لي لوغ كينفعو في كنتي غادي ديبوغي، الا كنتي غادي تصحح شي ايرور، الا كنتي غادي تشوف لي تيست اكسيتيرا. باغ كونطخ فاش كتعطيهم الكليون فينال سا سير ا ريان باش انك دير هاد لي كونسول اون لوغ، دونك كتستعمل هاد. المهم انا غير بغيت ندوي عليها دابا دغيا وصافي ياك. وكاين واحد لو موين باش مثلا نهار فاش tu باس لا برودكسيون tu ديزاكتيف هاد لي لوغ، كنديزاكتيفيهم كاريمون، دونك ما كيبقى عندهم حتى حيت بيان سور فاش كتاكتيفيهم راه كيكونسوميو حتى هما، دونك يفو ميو في برودكسيون ديزاكتيفيهم. بور لو مومون نخليو هكا مزيان، تقدر دير انفو يا ايرور يا المهم ديبوغ يا انفو يا المهم نخلي انفو. نجي نشوفو هنا مزيان. هنا عندي شي ايرور، هنا خاصني نخليه هنا خاصني ندير مزيان يخرجونا هاد ليرور باش نعرفو شنو كاين. دونك ها هو لوبجي ديالي، لاحظوا معايا هاد ليكون كتبين لي بها بلي راها انف، إلا درت هنا ايرور كتخرج حمرا، نخليها انفو حيت ماشي ايرور هادي. دونك لاحظوا معايا درتهم في سيلف وان بيرسونز، كون درت دولار سكوب غادي نجي هنايا، لاحظوا معايا نجي هنا بعدا سمحوليا غادي نجي هنا نحيد هادشي ياك، غادي ندير نجي ريبيت ياك persons، ولكن امتى كنكتب persons الا كنت خدام بدولار سكوب، يعني هنايا كنكون ندير دولار سكوب وكنكون انجكتها هنا. دابا انا خدام بسيلف، دونك شنو كنجي ندير، كنجي كنكتب السميه ديال هذا ديال الكونترول ديالي، كونترول ا زعما كنحطو هنا، هذا كنعيط لاتريبيو اللي بغيت. دونك لاحظوا معايا هنايا طلبوا لي كيتكلف، كنقول ليه دخلت لافيو هوم، دونك سي البارامتر هو يوتيلز، دونك يتكلف ليا بالهيدر بالسايد بار بلي كونترول ديالهم بلي في ديالهم اكسيتيرا، ونجي نقول ليه كونتنت ها هو التومبليت ديالو ها الكونترول ديالو، دونك هو اوتوماتيكمون كيتكلف. نجي هنا ندير هنا ندير person بوان نيم. لاحظوا معايا منين جبت داكشي، ها هي ادريس وها هي نيم. هنا فوالا ها هي خدامة، كاع لي زوبجي ديالي كيجيو مزيان.
المهم هذا من ناحية. من ناحية أخرى نجيو دابا نحاولو نخدمو على لي ديتاي. عندي واحد نكملو هاد ليكزامبل دغيا. دونك لي ديتاي غادي نولي نقول ليه، غادي نولي ندوز ليه لايدي. لايدي دونك بلاتي هنا راه معنديش ايدي، دونك ندير واحد القضية اخرى. دونك غندير هنا home persons index of هداك البيرسون. هاك هنا ايدي. هنا غادي نجي عاوتاني نقدر فوالا. مزيان هاك. وهنا غادي ندير state balance. هاك ايدي، حيت هنا سميتو ايدي. دونك شنو كنقول ليه؟ كنقول ليه ها هو الهوم، ها هو الديتاي. الديتاي راه فيه واحد ليدي. انا هنا نقول ليه سير ليا الديتاي، وهادي يدي عطيه لاندكس ديال هداك لا بيرسون، حيت عندي اون ليست. دونك الاولى يكون زيرو، الثاني واحد، جوج، ثلاثة. غيصيفط ليا هذا، غيصيفطو ليا. دونك ملي غادي ندخل للديتاي، لاباج ديتاي راه عندها واحد الكونترول. هذاك الكونترول كيتكلف كيجي عطيني هاد اليدي. شوفو هادشي هنا راه هاد سافاري راه بحال كيبقى عاقل على الكاش. ها هو زيرو، الاول زيرو. غادي ندير واحد القضية دابا. هنا غنجي هنا. دونك باش مبقاش نطول عليكم، ياك، هنا هذا هو الاخر. انا مبغيتش هذا هو لا فيو ديال الديتاي، انا مبغيتش هكا. دونك باش منطولش عليكم نديرو هكذا. بلاتي. دونك هنا كنافيشي. المهم خليو هادشي، انا نشرح لكم بعدا. هنا دونك هنا غادي نعاود ندير نفس هذا الشيء، نعاود نديرو هنا. مزيان طاط. ياك هنا غندير ديتاي ctrl بوان id بوان نيم. مزيان، حيت هداك لي يدي هو اللي كنصيفطو، وهداك يدي خاصني فوالا. هنا خاصني نقول ليه راه سيلف بوان يدي est égal switch balance بوان يدي. مزيان
ونجي هنا نقول ليه راه دونك نقول ليه سير لي هاد الطابلو ديال بيرسون، خد ليليمون اللي عنده، خد ليليمون اللي في لا بوزيسيون كدا، وعطيني النيم ديالو. هنا هنا غادي ندير يمشي ليا لهوم، يرجع لهوم باش يافيشي ليا كاع لي بيرسون. مزيان، هادو انا نوريكم شنو غنديرو فيهم دابا، خليهم عقل على الكاش. لاحظوا بعدا معايا فاش كندخل كيتافيشي ليا هنايا من الناحية. هنا كاينة ايرور، مزيان تخرج ايرور. هنا مزيان، لاحظتو معايا. دونك انا شنو بغيت هنا اللي درت شو البيرسنت راه يرجع ليا هنا، هنا كنرجع ليا هنا اكسيتيرا، يجي لهنا. فوالا بغيت انا هنا يبقى يدوز ليا ليليمون اللي من وراه هنا ليليمون اللي قبل منه. دونك شنو غادي ندير، سوا كندير هكا ياك، سوا كندير هكا. دونك انا قلت لكم هادي راها اللهم نخليو نحافظو على لا فيلوزوفي داك جا يو اي راوتر. ديريكتوري هاد هاك هنا هنا نيكست. مزيان، هنا غندير واحد شوية بيزنس لوجيك. دونك اشنو غادي ندير، غادي نديرو ستيت، نديرو هنا سيت بوان اي دي ياك. إلا كانت كبر من زيرو اشنو غادي يوقع، else اشنو غادي يوقع إلا كان ليد ديالنا كبر من زيرو، يعني ليليمون اللي قبل منه شنو خصو يكون. لا بيرسون اللي قبل شكون خاصها تكون، خاصها تكون state parent بوان id موان ان بيسكو كبر من زيرو. دونك غادي يكون ان دو تخوا. دونك الا كان ان غينقص غيولي هو زيرو، كان دو غينقص غيولي هو واحد اللي ما قبل منو. هنا غندير نمبر، هادي بعدا لا لوجيك كونسيرنون else. إلا كان
إلا كان يدي كيساوي زيرو أو قل، ميمكنش يكون قل دونك يكون كيساوي زيرو، دونك ليليمون اللي قبل منو غيولي هو ليليمون أكبر واحد. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ندير هنا كنظن راه واضح هادشي. المهم غير باش حنا نديرو اكزومبل مقاد صافي. distance بوان length يعطينا ليليمون الكبير. دونك إلا كان كبر من زيرو يعني واحد جوج ثلاثة أربعة، إلا بغيت ليليمون يقبل منو كنقص بواحد. باغ كونطخ إلا كان كيساوي زيرو أو قل امبوسيبل يكون قل حيت سي دي نومبر بوزيتيف، دونك غادي يمشي يجيب ليا ليليمون الأول. كانت واحد جوج ثلاثة غادي يشد غادي يمشي يقلب على الأول قاع اللي في الطابلو أكبر واحد فيهم. دابا غندوزو لنكست، راه بحال هكايا تقريبا. المهم إذا كان صغر من self.persons.length ماذا غادي نديرو next بلس هنا دونك هنا قلنا ليه إذا كان مثلا لونغور ديال الطابلو هي 10، إلا كان هو قل من ديك 10 يعني 9 8 الآخر غادي يزيد بواحد، دونك ليليمون لي موراه نزيدو بواحد. إلا كان 8 راه يولي 9. باغ كونطخ إلا كان العكس يعني مثلا كيساوي الطابلو ولا لونغور ديال الطابلو، مثلا كانت لا لونغور هي 10 هو كان كيساوي 10 ولا كتر، امبوسيبل يكون كيساوي 10 أكتر، دونك امبوسيبل يكون كيساوي كتر، دونك 10 غادي يمشي يرجع من الأول عاوتاني يبدا من الأول يعطيه زيرو. هنا نسيت هادي، هنا ندير هكا، خصني يكون داخل هذا وهنا كذلك. فوالا شي كيعاود شوفو هنا الفوق بليورال ها هو غادي يعاود. فوالا مزيان. دونك حد الآن باقي مدوينة قاع لي سيرفيس. دونك لاحظوا معايا هادشي كامل درناه في الكونترول افوتغ شحال من غور كيدير، شحال من حاجة كيدير. انا بعدا فاش كنشوف انا الكود كيبان كيدير جوج الحوايج. الاولى كيمشي كيعيط الباك اند، كيعيط لواحد اليوغال كيجيب الداتا وكيشاد هاديك الداتا كياتاشيها لافيو. لاحظوا معايا لي رول ديال لي كومبوزونط في انجولار. لي سيرفيس اش كيدير handles non view logic، دونك كيتكلف بلا لوجيك اللي ما عندهاش علاقه بالفيو. دونك وغادي نوريكم هاد القضيه عقلوا عليها، غادي نوريكم علاش، غادي نرجع ليها هادي. دونك وكيدير لا كومونيكاسيون مع السيرفر باش يجيب الداتا. دونك هاد الخدمه اللي دار الكونترول ماشي ديالو، ديال السيرفيس. وقال لك هولد داتا اند ستيت. خصكم تعرفوا بلي سيرفيس راهم سينغلتون، دونك يلكارد ليطا. دونك مثلا درت واحد السيتر، واخا بدلت لي باج، واخا جي نافيغي اونتر لي باج، داكشي كندير الجيت راك نلقى ديك الداتا. لاحظوا معايا الكونترولور كيدير سيتاب للسكوب وكيدير لانتيراكسيون مع لافيو، كيدير حاجه وحده. هادشي كيدخل فيما يسمى ب separation of concerns اولا single responsibility. مزيان. كل واحد كيدير واحد الخدمه ديالو. زعما سانسيريان باش ان واحد مثلا حتى في بروغراماسيون جينيرال ما كتلقاش واحد الحاجه كدير جوج ديال الحوايج. الكونترولور يسو كومبورت كوم بحال واحد ساعي البريد، كتعطيه واحد الحاجه كيديها، تعطيه بريه كيديها. السيرفيس لا، السيرفيس كيجيب هو اللي كيتكلف انه يمشي يجيب هذيك الداتا من السيرفر.
دونك دو فاسون بريف. دونك هادشي كيما قلت لكم كيتسمى سينجل ريسبونسابيلتي، كل ريسبونسابل على واحد الحاجه بالضبط. هذا من ناحيه. دونك اللي جينا بغينا نكريو لي سيرفيس، غنديرو بحال ما درنا بالنسبه غنسميوه سيرفيسيز ياك. وغادي نجيو هنا، لا هنا الاندكس، نجيو هنا الاندكس سيرفيسيز، مزيان نانجيكتيو tutorial بوان سيرفيسيز. وبيان سور ما ننساوش اننا نحيدو هادشي. services إلا بغيت نكري واحد سيرفيس كندير هكذا ياك، كندير بوان فاكتوري كنعطي واحد السمية. هنا نسميه مثلا هوم فاكتوري ياك. وندير هنا نانجيكتي http مزيان. ندير ليه ريتيرن get persons function. مزيان. هنا خص يكون بوان فيرغول، حيت هدا بحال اوبجي، حيت الفاكتوري كيترسوني اوبجي. مزيان. غنجي دابا كونترولور، مغاديش نبقى ندير بحال هكا، لا غادي ندير انجكتي، غادي نانجكتي سميتو هوم فاكتوري. هوم بوان get persons بوان then function. هنا كندير config هنا كندير self persons config load.
أنا درت واحد ليغوغ بيت $6 معرفت فين كان مخي. المهم هاهي خدام. دابا بغيت نوريكم واحد une autre façon de faire. Data management. نشوف واش خدامة هادي مزيان. بغيتكم تشوفوا معايا واحد القضية. هنا نمشيو لهنا داونلود ندخل هنا ريسورس نجيبو أسيدي حنايا هذا المين ريجستريسيون. هنا في اندكس نديرو هنا كليك مزيان. مزيان دابا لاحظوا معايا هنا فاش كنت باغي نخدم ب HTTP. دابا إلا بغيت نخدم بريسورس أول حاجة أسيدي كنمشي كنانجكتي ماشي هنا بيان سور في الأول كتمشي كتانجكتي هنا انجكتو هنايا نجي ريسورس مزيان ونانجكتو عاوتاني هنا ريسورس مزيان array get
لا ندير الكومنتار مزيان. كنترولر تبقى تقريبا نفس هذه. نخليو شوية الكومنتار. تبي هذه داني وهذه نخليها الفوق هكا. HTTP resource كنديرو هكذا. داتا فوالا خدام مزيان. دابا غندير واحد ليكزومبل دو لارتيكل. دونك اللي خصكم تعرفوا بأن اللي بغيت انا نقول هادشي سي كو سوا HTTP ولا ريسورس ولا هاد كل اللي غادي نانجكتي دابا راه لي تخوا لي روتور دي بروميس. فوالا كو كنكريو var دي ندير مزيان HTTP get جيزا action data. هنا إلا كانت الداتا كاينة كنديرو resolve data كنغوتو هذيك نايس. وهنا بيان سور غادي نمشيو action data persons data. انا غادي نعرضكم باش ما تلفتوش شي شويه. هذه كتبان لكم كتبان هذه ولكن هذه فيها config وconfig كتعيط للداتا. هذه لا هذه داتا وكتعطيها self.persons. هنا
نو فوالا خدام هادشي اللي بغيت نقول لكم دابا. لاحظوا معايا ندير واحد console بوان لوغ ندير هنا هكا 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 وهكا مزيان. هادي هذا غيخليهم كيهموش نخليو هكا. نبداو غنبداو ب HTTP. نبداو ب HTTP وندويو عليها واحد شوية. هنا نبغيكم تركزوا معايا. HTTP قلنا ليه HTTP.get وعطاناه ال URL. هنا لاحظوا معايا شنو غادي يوقع ملي غادي ندير. المهم هادشي مكيهمش، كيهمني هادي. لاحظوا معايا كي ريتورني اون بروميس برومايس اشنو فيها. دونك فوالا فيها ايرور وفيها ساكسيس وفيها دين وفيها فاينالي فيها كاتش. نقدر نستعمل ساكسيس يعني نقدر نستعمل دين. دونك الا بغيت نستعمل دين هلا فاصون كيفاش كومون فيغ. كندير دين كونفيغ وهاد الكونفيغ كنعيط للداتا اللي وسط منه. بغيت نستعمل ساكسيس هلا فاصون ديال طريقة الاستعمال. دابا نجيو للريسورس. فوالا الريسورس لاحظوا معايا فيها كاتش فيها فاينالي وفيها دين، ثلاثة ديال لي فونكسيون. اشنو يعني كيبان لكم كاينه غير دين مكايناش ساكسيس. يعني دونك الا بغيت تستعمل دين على فاصون على مانيير زعما ديوتيليزاسيون ديالها هي هادي. هاك دين داتاك نعطيها. وكاينه لي بروميس نقدروا نستعملوهم مع HTTP. دونك حتى هي راها بحال دونك حتى هي راه بحال ريسورس داتا كتعطيها لها. علاش؟ لانها حتى هي كتعطيكم تدخل ديال لي فونكسيون اللي هما كاتش فاينالي ودين. دونك الا لاحظتوا كيفاش نقدروا نعيطوا لواحد نديرو زعما دي زابيل ريست. سوا كنستعمل دولار HTTP حتى هي كتريتورني ليا اون بروميس، سوا كنستعمل ان جي ريسورس حتى هو زعما راه واحد ليبغيري كتجيبها من هنا داونلود اكسيتيرا كيما وريتكم من قبل. كتانجيكتا عندك كدير بها لابيل ريست. سوا كدير دولار كدير دولار كيو وكتستعمله مع HTTP كتريتورني لك اون بروميس. هادو هما لي تخوا فاصون اللي كاينين اللي قلت لكم عليهم دابا. واش كاينين غير هما؟ لا، كاين بريز كاين هاد بريز كاين باك بون موديل مع انجولار
غديرو بيه هادشي. وكاين ريستونغولار، دونك كاين بزاف ديال فاصون. هادي برات كتبت لكم 6. دونك انا امون افي تقدروا تخدموا غير ب اتش تي تي بي، كانت ابليكاسيون على قد الحال وسيطه. نديرو ريسورس زعما كتبت ليا ماشي ان بون شوا. دونك اتش تي تي بي كيبان ليا مزيان، هذه من ناحيه. المهم طولت صراحه، ولكن المهم دويت على شي دي كونسيبت يقدروا ينفعوكم، تقدروا تقلبوا. المهم انا كنبغي نبارطاجي هاد لي زانفو، واخا زعما اون اوغي بو نو با لي مونسيوني وندوزو زعما ليسونسيال، مي بون ينفعو اي حاجه زايده راها كتنفع. اللي بغيت نقول سي كو انجولار باش تكري ان سيرفيس راه ما كاينش غير هاد فاكتوري، كاين او موان 5 اللي هم provider, factory, service, value, constant. ياك دونك باش تكري provider ها كيفاش خصني. دابا غادي نحاول دغيا نكتبهم. دونك غنوقف الفيديو، غادي نكتب provider وغادي نوريكم شنو درت. دونك هنا create provider, factory, service, constant, واحد value. دونك صراحه ما كتبتهم دغيا باش حيت الا بقيت كنكتب غادي نتعطل بزاف. دونك ديجا انا تعطلت شي شويه. دونك المهم بروفايدر اشنو كندير 10.get ضروري هادي كندير ريتيرن وكنريتيرني هاديك لوبجي ديالي. الفاكتوري شنو كندير كنريتيرني ان اوبجي. ياك مازال غادي نشوف فرق كتار، غادي نوريكم. غندير واحد الطابلو غادي نشرح اكثر. دونك هنا ايدي ايدي نيم كدير هنا لي فونكسيون ديالك الا بغيتي. هنا سوا tu retournes des attributs normaux. هنا كدير لي فونكسيون ديالك عادي. نفس الحاجه درتها في هاد البروفايدر. سيرفيس il se comporte comme un constructeur ماشي بحال فاكتوري. فاكتوري زعما il retourne un objet. par contre service il se comporte comme un constructeur. 10 point attribut ديالك 10 la fonction ديالك. الكونستانت بيان سور الناس ملي كيسمعو كونستانت كيتحاب ليهم واش لا فالور غتبقى كونستانت. لا ما كتبقاش كونستانت، حتى هي بحال فاليو كدير شي فاريابل. ولا بغيتي مثلا زعما tu cherches à la récupérer par la suite كتكري لا فاريابل ديالك كتعطيها لا فالور اللي بغيتي. لاحظوا معايا ان مثلا بروفايدر نقدر انجكتي فيه شي حوايج شي حاجه الا بغيت. فاكتوري كذلك، سيرفيس. باغ كونطخ الكونستانت والفاليو ما نقدرش. من المزايا ديال البروفايدر سيكو نقدر نانجكتيه هنا في الكونفيغ. باغ كونطخ الفاكتوري والسيرفيس لا ما نقدرش. الفاليو كذلك ما نقدرش. الكونستانت نقدر حتى هي نانجكتيها في الكونفيغ. دونك شنو قلنا دابا؟ عندك البروفايدر والفاكتوري والسيرفيس يقدروا يكونوا فيهم دي انجكسيون في لي فونكسيون ديالهم. باغ كونطخ فاليو كونستانت لا. من بين عاوتاني لي ديفيرونس سي كو البروفايدر الكونستانت نقدروا نانجكتيهم في الكونفيغ. الا مشيت انجكتيت الفاكتوري ولا السيرفيس راه ما غاديش يخدم، حتى الفاليو ما غاديش يخدم. وكنت تفكرت واحد القضيه كنت قبيله قلت لكم هاندلز نون فيو لوجيك. الا جيت مثلا لاحظوا معايا انا مثلا هنا في لي كونترول كنجي نقدر نانجكتي داك دولار سكوب. الا جيت درت هنايا دولار سكوب كيعطيني ايرور. اصلا دولار سكوب ما كتخدمش في لي سيرفيس حيت سي انسونسي ان واحد سيرفيس ندير فيه سكوب ونعطيش ليه دي فاريابل، لان اصلا
سيرفيس بعيد على لافي، كتلقى هنا سيرفيس على كنترولر، هذا الفيو. دونك لانفورماسيون خصها تجي للسيرفيس ابخي هي كدوزها الكونترولر، ابخي الكونترولر كيدوزها للفيو. دونك راه ça n'a aucun sens انني في سيرفيس يكون عندي دولار سكوب. دونك اصلا اونجولار ما كيخليهاش، كيخرج ايرور. دونك هادشي بوفي لو فيريفي بلا ما نضيع انا فيه الوقت. اللي بغيت نقول عاوتاني، انا ديجا كنت قديت واحد لا بريزونطاسيون على قبل شي ناس، وكنت جمعت هادوك نتلخصتهم هنا. كونفيغورابل يعني واش كيكون في واش يقدر تانجكتا في بوان كونفيغ ديال لابليكاسيون. بروفايدر وي، فاكتوري نو، سيرفيس نو، كونستانت وي، فاليو نو. peut avoir des dépendances. Provider oui, factory oui, service oui, constant non, value non. هذاك الشيء اللي كنت قلت لكم دابا. نجيو دابا ندير واحد القضيه، حيت بعدا هادي هنا غندير log info. مزيان، provider سيرفيس. بعدا فاكتوري علاش زعما يكون كونفيغورابل ولا اخرين. بحال دابا مثلا واحد هنا فاش الكونفيغورابل كيتكلف في ستارت اب ديال لابليكاسيون. مثلا اون فا سيبوزي واحد ليكزومبل بيت، مثلا بوغ ان يوتيليزاتور اكس بغيت مثلا نسيتيليه واحد اليو ار ال قبل ما يبدا يخدم بالابليكاسيون. بوغ ان يوتيليزاتور ايغريك بغيت نسيتيليه مثلا واحد اليو ار ال كدا. دونك هنا كنجي كنانجيكتي هذاك البروفايدر ديالي. لاحظوا معايا حتى مثلا كتستيت كتلقى مثلا ستيت بروفايدر يو ار ال راوتر بروفايدر، هي من عند الله هي بانت. دونك هنا كتانجيكتي البروفايدر ديالك كدير لا كونفيغوراسيون ديالك. شوف مثلا غير هنايا كدير state provider point state. Donc en général les providers ils sont faits pour travailler avec le point config. Chaque année quand les configurations ديالي nécessaires. Par contre les services ou le factory كيداروا باش انني نمشي récupérer les données ديالي من واحد serveur REST par exemple. Donc هنا غندير value هاد الكونستانت تاعي غادي. المهم هنا نعيطو سيدي هنا بعدا نانجيكتيو هاد البروفايدر my service. انا نحبس الفيديو ونكملهم. دونك هنايا قديت ليزانجيكسيون ديالي، جيت هنا درت واحد لافيشاج. انا هنا دونك لي سيرفيس ديالي كاملين درت لهم واحد لافيشاج. دونك هنا غادي ندير غنحاول نبدل لا فالور ديال السيرفيس فاليو وديال السيرفيس كونستانت. سيغتان بيرسون كيسمعوا كونستانت كيسحاب ليهم واش ثابته، دونك ما كتبدلش. انا بغيت اترافيغ هاد ليكزومبل نبين انها كتبدل، دونك ما يمشيوش غالطين. ونعاود ندير لافيشاج ونأكد لكم انها كتبدل. دونك هنا غتافيشا لا فالور اللي معولين عليها.
hello world pour value و 3,4 pour constante. وهنا غادي فاش نبدلوهم يتافيشيو هاد لي فالور جداد. غادي نفيريفيو. فوالا. دونك hello world 3.4 و value ولات هكذا كونستانت ولات هكذا. دونك هنا تبدلات لا فالور كيما لاحظتو. مزيان. دابا اللي بغيت ندوي عليه هو واحد ديزاين باترن سميتو ديكوراتور. هو مثلا واحد لا فونكسيون ما كتلبيش ليا الاحتياجات ديالي، ولا مثلا كتلبي غير واحد الجزء وبغيت نبدلها باش دير هذاك الشيء اللي فريمون اكوا انا جو ماطون. دونك شنو كندير؟ ها هي. دونك كندير ديكوراتور، كنعطي السميه ديال داك السيرفيس، ومثلا هنا كندير ديك دولار ديليغيت بون فاليو اللي هي هذه اللي هي هيلو وورلد، ونزيد على مستر انجولار مثلا هذا غير اكزومبل بيت. لاحظوا معايا ها هي هيلو وورلد مستر انجولار. انا درت هاد ليكزومبل باش نبين لكم انها pour les constantes ça ne fonctionne pas. Par contre pour le provider factory ou service ça va marcher. المهم انا ما غاديش نخليكم نتوما تقادوا هذاك الشيء، تجربوا عندكم. انا غندير غير كونستانت حيت هي سي لا سول سي لو سول كا اللي ما كتخدمش فيه. دونك هذا هو لو كا الوحيد. كما لاحظتوا هنا راه خرجت ايرور. دونك ما دونك كونستانت ما كيتانجيكتاش في ديكوراتور. بلوتو ما كنقدرش ندير لا ديكوراسيون كونستانت. دوكو اللي بغيت عاوتاني نقول سي كو لا ديكوراسيون في انجولار لا ديكوراسيون لو كونسيبت ديال الديكوراتور راه سي ان ديزاين باترن. كما لاحظتوا الناس اللي مولفين لي ديزاين باترن مثلا انجولار لحد الان شفنا ان في سي داخل في ديزاين باترن اوبزرفر سينغلوتون. قلنا كاع لي سيرفيس ils sont سينغلوتون. ودابا قلنا ديكوراتور. المهم هادو هما اللي جاوني في بالي دابا. جو كخوا كاين ان اوتر. المهم ماشي مشكل. واحد لا غومارك اخرى سي كو المهم هادي تقدر ما تهمش، ولكن انا غير المهم سيرفيس نقدر نرجعو فاكتوري. لا بلوتو فاكتوري نقدر نرجعو سيرفيس. جو سي كو سا سون بيزار مي سا فونكسيون. هاي فاكتوري خدمات. اجيو نديرو نفس الحاجه ولكن نشدو سيرفيس نرجعو فاكتوري ما غاديش تخدم. دونك لا غومارك سي كو فاكتوري نقدر نرجعها سيرفيس، باغ كونطخ سيرفيس ما نقدرش نرجعو فاكتوري. واحد لا غومارك عاوتاني اللي اكثر من ذلك سي كو مشيتي شفتي الكود سورس ديال انجولار مثلا انا خديت 1.2.8 لا فيرسون 1.2.8. انا دابا جو خدام بال 1.5.5.7. المهم انا غير باش نوريكم هنا البروفايدر اللي جيت شفتي هنا دايرين واحد لو كود. المهم بو امبورط جيت نشوف انا فاكتوري كنلقاها كترسورني بروفايدر. اشنو كنستنتج؟ ان فاكتوري ني غيان دوطخ كان بروفايدر. نجي نشوف سيرفيس كنلقى بلي سيرفيس ني غيان دوطخ كان فاكتوري. دونك سيرفيس راه فاكتوري وفاكتوري راه بروفايدر. دونك سيرفيس اون كيلكو سورت راه بروفايدر. كنجي نشوف فاليو كنلقاها فاكتوري. كونستانت راه كود وحده. المهم كيهمش. شنو كنستنتج من هادشي؟ سي كو فاكتوري راه بروفايدر. ها هي كيريتورني واحد بروفايدر. سيرفيس راه فاكتوري بيسكو فاكتوري راه بروفايدر دونك سيرفيس راه بروفايدر. والفاليو راه فاكتوري. خلاصة القول سي كو راه اون كيلكو سورت راني كنستعمل نفس الحاجه، ولكن كيعطيني بيسكو انجولار ناتيف كيعطيني واحد لا بوسيبيليتي باش انني بيسكو انجولار ناتيف كيعطيني لا بوسيبيليتي باش انني كيعطيني لو شوا. دونك انا كيخلي لي لو شوا كيعطيني ديفيرونت فاسون دو فير. هو اللي كيخليني باش انا نختار سولون لو بوزوان ديالي سولون داكشي اللي ارتحيت ليه انا وداكشي اللي غيسلكني انا. دونك كيما قلت لكم هادو هما حتى الان كيبانوا لي ديفيرونس. يسو بو يكونوا وحدين اخرين ولكن جو كخوا كو هادو هما اللي كاينين.
كنتمنى نكون بينت لكم au moins واحد شوية ديفيرونس، شرحت لكم شوية لي سيرفيس. إلا عندكم دي كيسيون نيزيتي با، إلا كنت نقدر نفعكم أكثر نيزيتي با بروبوزي موا إلا عندكم دي زيدي. كنتمنى لكم بون كوراج و جو سويت اون بون جورني. المهم on se retrouve في شي توتوريال آخر وندوي على دي كونسيبت آخرين إن شاء الله. الله يسر أموركم، الله يعاون.